الصرف ما اسمه كتاب علم الصرف، في فن الصرف أي كتاب. كتاب الصرف كتاب سجل الأرض، علم الصرف، علم الصرف باللغة الأردوية. ولكن الأستاذ يعربكم تعريب بالعربية. ما شاء الله. الأستاذ بالسيد هم يسمعون دروسكم، الأستاذ يسألكم بالعربية. ما شاء الله. فعليكم أن تجتهدوا كل الجهد باللغة العربية. لغة عربية لغة صعبة جدا جدا، ليس بسهل، هو سهل. مفهوم؟ نعم. يفهم ويفهم.